السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متتبعي قناة أخبار المهاجر، مرحبا بكم أينما كنتم. المهم الإخوان، اليوم راه عندنا واحد الموضوع خاصنا نتكلموا عليه ضروري، هو هاد القانون ديال السناتوريا. كما تتعرفوا البارح يعني راه كان جميع الصفحات ديال الفيسبوك الاكثر ديال ال youtubeurs كاين شي وحدين تيهضروا وما فاهمينش واحد القضية ديال هاد السناتوريا، اشنا هو الجديد فيها اللي هضرت عليه وزارة الداخلية. يعني راه كاينه شي حاجة غادي تفتح، هذاك القانون اللي كانوا داروا غيعاود يتفتح ديال التصايب ديال الاوراق. نهضروا على القانون ديال الاوراق ديال 2020، يعني القانون الاخراني. اشنو اللي واقع؟ الاكثرية دابا، اكثرية في فيسبوك دابا النصاب بداو عاوتاني تيقولوا بانه غادي تفتح القانون من جديد، اللي بغى يصاوب الاوراق كاين ال patron. اخوان، ما كاين لا فتح قانون لا والو. اشنو وقع؟ وقعت مشاكل في القانون ديال السناتوريا، وهاد اللاجئ اللي خرج دابا او التعميم راه باش يصلح، باش هذوك الناس اللي غلطوا يصلحوا المشكل اللي عندهم، يعني باش يداركوا الموقف، لانه بزاف ديال الناس داروا بزاف ديال الاخطاء. غادي نشرح لكم هاد الاخطاء الاخوان كاملين اللي داروا هاد الناس، وغادي نقول لكم هاد التعميم علاش تيهضر. ودائما الاخوان راه من داخل وزارة الداخلية، كما تشوفوا الاخوان وزارة الداخلية Ministero dell'Interno. كما تشوفوا الاخوان ها انت circolare 17 نوفمبر، يعني هاد ال circolare راه خرج نهار 17 نوفمبر، يعني قانون او تعميم، يعني غير اضافه او modifica للقانون الاولاني. المهم هنا تيتكلموا ال documentazione idonea alla prova della presenza del lavoratore، يعني ديك الورقة ديال الاثبات بانك كنتي حاضر في ايطاليا، يعني غتكون فيها واحد ال modifica وغادي نشرحوها مزيان. ال richieste ديال ال reddito، ال reddito ديال ال patron بزاف الناس غلطوا فيه وما كانتش باينة الامور الاخوان حتى لينا في ذاك الوقت، يعني في الفيديوهات ما كناش عارفين اش غنجاوبوا، الناس كانوا تيسولونا ما كانت باينة حتى شي حاجة، دابا راهم بينوها. بالنسبة للسكن ال garanzia alloggiativa واحد الورقة تيجيبوها ضروري. كذلك العلاقة ديال العمل، يعني خصك تكون خدام فاش تعيط لك prefettura، لانه يعني الاكثرية كانوا داروا الكونترادات دفعوا قالوا صافي. هنا راه غادي يوضحوا الامور الاخوان. كذلك الاخوان كاينين الناس اللي راه غلطوا وصيفطوا الطلب l'INPS باش يصيفطوه لل prefettura، صيفطوه l'INPS، وكاينين الناس اللي خلصت ديك ديال 500 اورو وما صيفطتهاش لل prefettura، وقع المشاكل. اجي نشوفوا الاخوان ال circolare اش تيقول. المهم هو هذا ال circolare كما تتشوفوا الاخوان، هذا هو ال circolare اللي خرج، التاريخ كما تتشوفوا هو هذا 17/11/2020. الناس اللي مسينين يعني هما هادو كاملين الاخوان. حنا نعاودوا مع الصفحة، هانتوما تتشوفوا الاخوان Ministero dell'Interno مسينين عليه، يعني هذا راه قانونيا هذا الاخوان. غادي نقول لكم حتى التاريخ اللي غادي تفتح باش الناس تقدر تمشي تصلح المشكل اللي عندها. المهم كما تشوفوا الاخوان هنا ما عاطينش نهار اش غادي تفتح، وان غالبا لاخر الشهر غادي نوصلوا لتحت غادي يكون جا كاين التاريخ، غادي نعطيكم شي حاجة رسمية يعني بهاد الوثائق. كما تتشوفوا هنايا تيقول لك هنا راه غير convertito، يعني راه غير convertito، يعني غير واحد ال modifica، ماشي غتحل شي حاجة. كما تشوفوا الاخوان ها انتم emissione di rapporto di lavoro، تنهضروا على الناس اللي كانوا داروا الكونترادات، الناس ديال الفلاحة وكذلك الناس ديال badanti الغولف ديال الديور. المهم الاخوان كما تشوفوا هنا documentazione idonea alla prova alla presenza del lavoratore، تنتكلموا الاخوان على هذيك الاثبات بانك انت كنتي في ايطاليا. بزاف ديال الاخوان اشنو وقع لهم؟ هي انهم كانوا جابوا وديك الورقة ديال ال timbro ديال شينغن وقال لك راه هذه هي ال prova. شينغن تنتكلموا انهم دخلوا الاتحاد الاوروبي، ما عندهمش طبعا انهم دخلوا لايطاليا، ولكن كاين اللي جابوا عير ديال شينغن انهم عدوا ديال شينغن، طبعا ديال شينغن، وقال لك هذه هي la prova. ال prefettura وال questura ما قبلوش هاد la prova، وتيقول لك البروفات اللي هما مقبولين هي انك تكون عندك شي ورقة بحال scheda ديال ال train، اي واحد عنده الحق يصاوب scheda ديال ال train بال passeport ديالو واحد الوقت فاش دخل اي واحد يصاوبها، يعني ال train طوبيس، واخا ما يكونش عندك الوراق تقدر تصاوب بهم، تقدر تصاوب ال scheda ديال سميتو ديال الطوبيس، لانه من اللهم تخلص ولا ما تخلص. مشيتي عند الطبيب، مشيتي لل pronto soccorso، الطبيب ديال السنان، هادو كلهم الاخوان تيتسموا prova. كذلك الا دخلتي لايطاليا ديالك وعندك فيزا، تم ال multa ديال ال train، الا طلعتي في ال train وعطوك multa اخويا راه حتى هي راها prova. تنتكلموا يعني ديال الاخيب حاجة كاع هي هذيك la multa لا خديتيها. وصلنا الاخوان لل reddito، هنا ال richiesta ديال ال reddito del datore del lavoro، ها انتم تشوفوا الاخوان هنا اش قال لك. بالنسبة للناس اللي دفعوا ليهم، يعني الا كان patron ساكن بوحدو في واحد الدار وما خدامش، تنقولوا ما خداماش المراة ديالو، ما خدام حتى واحد، خدام غير بوحدو، يعني هو singolo بوحدو، راه خاصو 20.000 اورو. هي كاتبين هنايا non deve essere، هي non deve essere inferiore a 20.000 اورو. في الحالة اللي تكون عنده عائله، ويعني عنده عائلة وليدات وداكشي، خاصها تكون عنده l'intero importo 27.000 اورو، طالبين ليه 27,000 اورو. في الاول الاخوان ما بينوش لنا هادشي، دابا غير يلاه كيبانو. في حاله الا كان datore di lavoro، يعني كاين شي واحد معاق وانت دارك badante غتقابليه ولا انت غتقابلو، كاين حتى الرجالة تيخدموا badante، ما مطلوبش ال richiesta ديال ال reddito، ما مطلوبش ال reddito لانه هذاك معاق، يعني تياخذ l'invalidità normale، غادي يخلصك من ديك l'accompagnamento، لان الا كان عنده 100% كاين عنده l'assegno dell'invalidità ولا l'assegno accompagnamento، يعني ما مطلوباش ال richiesta ديال ال reddito. هنا تيعطيو توضيح بالنسبة لل garanzia alloggiativa، يعني اي واحد تيخدم شي واحد راه خاصو يامن ليه السكن. يعني انت الا خدمتي شي واحد درتي ليه contratto يعني badante وشي حاجة، راه خاصك تامن ليه السكنة كما تشوف هنايا، خاصك تامن ليه السكنة ولا تكري ليه، جوج حوايج، اما تامن ليه السكنة ولا تكري ليه، ولا هو يكون عنده شي سكن مع شي واحد. يعني دائما تتبقى المسؤولية ديال ال patron، خاصو يدبر ليه في l'alloggio، يعني فين غادي يسكن. هنا الاخوان تنتكلموا على ال delega. ال delega شنو هي؟ هي هذيك دابا واحد مريض، يعني نقولوا في المثال عنده اعاقه، ما غيقدرش يمشي معاك باش يدير لك contratto. دائما تيقول لك هنا متاح انه هذاك السيد يدير يعني delega، خاصو دائما يدير وكاله، اما primo grado اما secondo grado اما terzo grado، يعني يقدر يديرها لمرتو، يديرها لولادو، وكذلك يديرها ل parenti ديالو، شي واحد من ال parenti dall'altra parenti شتيها، باش يقدر يدير معاك ال contratto. هي terzo grado، يعني راه حتى هي مقبولة الاخوان، ولكن ما يمكنش يديرها معاك شي واحد من غير وكاله، ما يمكنش يجي واحد واخا من ال parenti وبلا وكالة راه ما يديرهاش معاك وما مقبولاش. يعني هنا تيقول لك خاصك دائما تجيب معاك ال delega، يعني هاد السيد راه خدم هاد السيد، ولكن بال delega ديال هاد فلان اللي هو اللي سنا معاك ال contrat هنايا. فيما يخص الاخوان les contributi، العلاقة ديال العمل contrada، يعني التجديد ديالو وداكشي خاصكم تركزوا عليه. الناس اللي دافعه في القانون ديال الاوراق ومازال ما عيطوش لهم prefettura، راه خاصكم les contributi تبقاو تخلصوهم، ولا ما خلصتوهمش حقاش ديما غادي فاش غادي يعيطوا لكم prefettura غادي يقول لكم جيبوا لنا الخلاص ديال les contributi ديال l'INPS، يعني ال patron خاصو يخلص عليك ديما les contributi باش النهار غادي يعيطوا لك ال prefettura غادي يلقاو الامور كلها مزيانه. المهم دابا وصلنا الحاجة علاش درنا هذا الفيديو كامل، يعني بينا لكم الشروط اللي مطلوبه، التوضيحات اللي عطات وزارة الداخلية. دابا غادي نقولوا لكم اش قال. تيقول لك هنا، تيقول لك نهار 25 نوفمبر، هاي 25 نوفمبر 2020 حتى نهار 31 ديسمبر مع 8 ديال الليل غادي تحل ال système باش تعاود يصيفطوا ال domanda ات الناس اللي غلطوا، الناس اللي صيفطوا l'INPS، الناس اللي عمروا خلصوا ال 500 وما صيفطوش ال domanda، يكونوا خلصوا ما صيفطوش، che hanno inviato alcuna istanza di regolarizzazione da un lavoratore straniero oppure erroneamente hanno inviato l'istanza all'INPS. الناس اللي غلطوا صيفطوها l'INPS، كاين بزاف الناس غلطوا صيفطوها l'INPS ما عرفوش. المهم تيقول لك خاصك تدخل لهادي nulla osta ministero del lavoro، ديما راه خاصك تمشي عند ال patronato يقول غيقاد لك هادشي الا عندك شي مشكل. كاين موديل هنا، ها هي domanda modèle ديال رينو F24 موديل خاصو يتصاوب. هما لتحت قالوا تا هما هنا اش قال لك، قال خاصك تمشي عند ال CAF patronati consulenti del lavoro et cetera، هما اللي غاديين يقادوا لك هاد المشكل. يعني اللي عنده شي مشكل الاخوان في الناس اللي دفعت يقدر يسول على راسو، يقدر يمشي لعند ال CAF ديال او ال patron ويقادوا الامور ديالهم، لانه الاوراق لا تحلوا دابا الاخوان راه ما غيعاودوش تحلوا مرة اخرى، هذه هي الصراحة. وكذلك بالنسبة للقانون ديال ال contrada ات راه يتسدوا ال contrada ات، راه ما كاينش شي واحد يقول شي واحد ندفع لك من بعد contrada، نهار تيتسد ما كاينش الهضرة. هذا تسد جا انهم زادوا فيه شهر، دابا غا عاطين هذا شهر وشي شوية عاطينو غير التصحيح، ومن بعد راه ما كاينش شي قانون اخر الاخوان. يعني شوفوا نتوما شحال ديال الوقت يخص. الى هنا الاخوان الموضوع ديالنا سالا. اللي عنده شي سؤال يخليه لتحت، نتلاقاو في موضوع اخر وشكرا.